السلام عليكم، مرحبا بكم معنا من جديد فيديو رقم 20 الحصص التطبيقيه ديالنا. كيف ما ديما اليوم غادي نشوفوا جوج ديال لي بريباراسيون. كريم سيترون غنشوفوا اون بات بين لي بات سيش سوا بات بريزي سابلي او لا سكري. دونك باش نحصلوا على واحد لا طارت او سيترون مورانغي بيان سور. في لافان ديال المونتاج ديالنا غنصاوب واحد المورانغي طانيا، غنشوفوا لا تكنيك دو كويسيون ديالو وكيفاش يعني نحطوا واحد الفينيسيون اللي يكون رائع ديال لا طارت او سيترون مورانغي. دونك نبداو بلا روسيت ديال لا كريم سيترون. ان شاء الله غادي نحتاجوا 7 ديال البيضات، 300 غرام ديال سكر سمول، 250 غرام ديال جو دو سيترون، وعندنا 200 غرام ديال الزبده. دونك لا تكنيك غادي نديرو سكر سمول مع لو جو مع الزبده. دونك اليبيليسيون تنخليهم فوق العافيه حتى تذوبنا الزبده، يذوبنا لي غران ديال السكر سمون. دونك تولي واحد لاباري اللي هي هوموجين. من بعد غادي نزيدوها على لي زو بيان سور. خاصنا نخلطوا قبل لاباري ديال لي زو باش يكون اون سول ماس. دونك تنبقاو نكبوا بشويه شويه بحال فاصون كريم باتيسير. كنرجعوا كلشي لا كاسرول اما كيف ما قلنا با ماري او لا سور لو فو ديريكتومون كويسون على ناب. يعني ملي كنقولوا كويسون على ناب بحال الشكل ديال لا كريم انجليز. دونك خليكم معنا نتابعوا الطريقه ديال التحضير. دونك من بعد لاباري ديالنا كيف ما كتشوفوا دابت. دونك الزبده والسكر سمول دونك مع جو دو سيترون. دونك لاباري ديالنا هي هادي. دونك غادي ندوزو نخدموا لي زو ديالنا. دونك غادي نحاولوا نكبوا جو دو سيترون ديالنا اللي هو ديجا سخون دايب مع الزبده. دونك شويه بشويه كيف ما كتشوفوا خيط واحد اونفيلي. فوالا. دونك غادي نرجعوا الخليط كله لا كاسرول ديالنا وغادي نديروه سور لو فو كويسون على ناب. على كونديسيون العافيه تكون مهيله. دونك تنخلطوا كويسون على ناب. دونك كيف ما كتشوف معايا بحال كنكتب رقم 8 في لو فون ديال لا كاسرول. دونك في القاع ديال الكاسرونه دو طون زاوت خاصني نحرك هاد الجناب لان لاباري فيها البيض. حنا كنعرفوا لي جون دوف بين لي رول ديالهم كيعطيونا لا كولور جون بلس ليميسيفيون. دونك ايميسيفيون ديال تيعقدوا لنا لاباري واحد شويه. دونك تنبقاو بهذا الشكل هذا حتى كتقلنا لا كاسرول لاباري ديالنا باردون. دونك فوسط لا كاسرول وكنديروا لا كويسون انا ناب. سافو دير تنشدوا لا سباتول ديالنا وتندوزوا صبعنا بحال هكا. دونك بيان سور خاص لا طراز ديال الصباع يبقى بالدموع ما يهبطوناش. دونك بحال الشكل ديال لا كريم كريم انجليز. دونك خليكم معنا باردون تعقد لينا لا كريم ديالنا ونرجعوا نشوفوا الطريقه ديال المونتاج ديال لا طارت او سيترون ديالنا. دونك كيف ما كتشوفوا دونك لا كريم ديالنا هي هذه على ناب. ساو دير فوالا. ملي كندوزو الصباع ديالنا كيف ما كتشوفوا هنايا كيبقى لا طراز ديال الصباع ديالنا. دونك لا كريم سيترون ديالنا واجده. ديباراسيوها مباشره في اون باسين ونخليوها تروبوزون وندوزو نفونسيو لي طارت ديالنا. دونك كيف ما قلنا بالنسبه للا طارت سيترون نقدروا نستعملوا فيها بات من لي بات ساش يعني بات سابلي ولا بريزي ولا سكري. حنا استعملنا هنايا لا بات سكري ديجا كانت عندنا واجده. دونك فونسينا لي مول ديالنا بيكينا لي فون كيف ما كتشوفوا معنا لان لا طارت سيترون او لي طارت اون جينيرال كاين لي طارت اللي كنطيبوا لا بات مع لا غارنيتور او ميم طون. دونك كيف ما شفنا الفيديو ديال طارت بوار لا كريم فرونجيبان و طارت زاموند. وكاين لي طارت اللي كيكون الحشوه ديجا واجده. دونك بالنسبه لي فون ديالنا تنطيبهم كويسون دومي كويسون باردون كنديروا لهم كويسون ابلون. بالنسبه لي بات مثلا كاينه اون طارت بوم اللي كنديروا لا بات كنديروا لا دومي كويسون وكنخرجوها كنعمروها بالكومبوت عاد كنرجعوها طيب. طارت سيترون او كونترير. دونك تنطيبوا لو فون بوحدو كويسون ابلون. كويسون ابلون ça veut dire cuire un fond de tarte sans garniture. دونك غنديروا لا كويسون ديالهم 180 دوغري ونخرجوهم وندوزو ديريكتومون لومبليساج ديالهم ان شاء الله بلا كريم سيترون. دونك من بعد ما طيبنا لي فون ديالنا كيف ما كتشوفوا دونك طايبين سون غارنيتور. دونك كويسون ابلون. بيان سور لا كريم سيترون ديالنا حتى هي بردات. نقدروا ندريسيو بالبوش كما كذلك نقدروا ندريسيو على دون كويير. دونك نحاولوا ما امكن نليسيو لا كريم ديالنا. فوالا.
فوالا دونك غادي نرجعوهم للكونجيلاتور تقريبا واحد نص ساعه المكانه ندوزو مباشره نصاوبوا لي مورينغ ايطاليان ديالنا. فوالا دونك دوزو مباشره نصاوبوا لي مورينغ ايطاليان ديالنا. كيف ما كتعرفوا لي مورينغ كاين ثلاثه ديال الانواع ديال لي مورينغ. كاين مورينغ ايطاليان، مورينغ سويس، مورينغ فرونسيس. دونك لا ديفيرونس بيناتهم هما بثلاثه بهم هو الديفينيسيون ديالهم هو لي بلون دوف باتيو النيج. دونك لا فاسون اللي كنزيدوا بها السكر هي اللي كنفرقوا بين لي 3 سورت ديال لي مورينغ. دونك بالنسبه للمورينغ فرونسيز كنديروا البلون دوف مع السكر كرو يعني السكر سكر سمول طري. بالنسبه للمورينغ سويس بلون دوف مونتي افيك واحد لو سكر سمول au bain-marie, à condition le bain-marie doit être la température dialogue dépassée à 50-55 degrés. بالنسبة للمورينغ italien, donc on a le blanc d'œuf مع un sirop, donc sucre cuit. كندو السكر ديالو كنديروه ماء. دونك باش نعرفوا العلاقة ديال لا كونتيتي ما بين البلون دوف والماء والسكر كنشوفوا أول حاجة لو بوا ديال البلون دوف تنضربوه في جوج باش كنحصلوا على لا كونتيتي ديال السكر سمول ولا كونتيتي ديال السكر سمول تنقسموا على ثلاثه باش كنحصلوا على الماء. مثلا الا عندي 60 غرام ديال البلون دوف تندير فيها 120 غرام ديال السكر سمول وتندير 40 غرام ديال الماء. دونك هنا استعملنا 5 ديال لي بلون دوف. لو بوا ديالها ضربناه في جوج باش حصلنا على السكر بيان سور قسمنا على ثلاثه باش حصلنا على الماء. دونك اول حاجه غادي نديروا السيرو ديالنا سور لو فو دونك à 121 degrés 120 درجه الحراره وغادي نديروا لي بلون دوف ديالنا بيان سور يدوروا واحد شويه وناتوندون السكر يوجد عاد نزيدوا في لا فيتاس باش نحصلوا على اون موس. ابري نفيرسيو السكر اون فيلي اللي لا تمبيراتور ديالو 121 degrés بتي بولي. دونك وكنخليو الباتور ديالنا تيدور جوسكا لا ريفروديسمون كومبليت ديال لا باسين ساودي حتى كتبرد ليا لا باسين كلها. دونك وكندريسو داك الساعات المرقي ديالنا فوق لا طارت سيترون وتنضربوهم بالشاليمون. دونك خليكم معنا ندوزو مباشره نشوفوا السكر ومن بعد نرجعوا نشوفوا لا تكنيك دو مونتاج. دونك السكر ديالنا بريسك موجود كيف ما كتشوفوا. دونك عندنا البتي بولي فوالا. دونك دوزو مباشره نفيرسيو السكر ديالنا اونفيلي على لي بلون دوف. دونك باش نحصلوا على مورينغ ايطاليان. فوالا دونك الا قصنا لا باسين ديالنا سور لو شون كنلقاوها سخونه. دونك خصنا نخليوها حتى تبردنا لا باسين عاد نعرفوا بان راه المورينغ ديالنا طاب. فوالا دونك لا باسين ديالنا بريسك بردت المورينغ ديالنا واجد. فوالا دونك باش كنعرفوا المورينغ ديالنا واجد دونك كاين ثلاثه ديال العلامات. اول حاجه قلنا لا باسين كتبرد، ثاني حاجه لو بيك اولا لو ريبون. دونك الكاتريام دونك لاباراي كتبقى دونك شاده راسات كيف ما كتشوفوا ما كطيحش. بسم الله. فوالا دونك تنعطيوها واحد الشكل اللي هو سوفاج. دونك كيف ما كتشوفوا معايا هنا يموج. دونك من بعد مباشره دونك تنحاول نمسحوا ليها لي بور ديالها.
دونك واش نضربوها بالشاليمو بيان سور كنعطيو واحد الجماليه. دونك لا كريم سيترون باردون لا طارت سيترون ديالنا مورينغي هي هادي. دونك غادي نمشيو بهاد الطريقه هادي حتى لافان نساليو لي طارت ديالنا كلهم. بيان سور خصنا نضربهم بهاد الشاليمو كيف ما قلنا. دونك خليكم معنا نكملوا لي طارت ديالنا ونشوفوا الطريقه ديال التقديم ان شاء الله. دونك بعد ما فينا لي طارت سيترون ديالنا كيف ما كتشوفوا درنا لهم لا مورينغ ايطاليان. دونك نقدروا نزوقوا بهاد لي فو هادو اللي خصاوبناهم بلا باطا شوكولا. دونك كيف ما كتشوفوا بيان سور الا كان عندنا لا بودر كيف ما قلنا ساتيون كيعطي واحد الجماليه مضافه للطارت ديالنا. فوالا دونك نتمنى الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. لي غوسيت مع طريقه التحضير كانوا واضحين. طرقنا لا كريم سيترون وطرقنا لا مورينغ ايطاليان. هضرنا شويه على لي مورينغ ولا لي بات. شفنا لا تكنيك دو فونساج مع لا غارنيتور. دونك لا كريم سيترون اللي درنا لها الكويسون ابلون. دونك نتمنى يكون الفيديو نال الاعجاب ديالكم وعيدونا الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.